بزاف ديال الدراري كيقولوا لي: خويا، راه ما عنديش الفلوس ديال la salle ولا la salle بعيدة عليا، واش نقدر نطلع فورمه غير في الدار؟ اليوم غنعطيك الخلاصه: تقدر تولي وحش غير من الدار وبلا ما تخسر بزاف ديال الفلوس. فتبع معايا هاد الخطوات. اول حاجة خاصك تعرفها هي ان العضلة ما كتعرفش واش هز الحديد في la salle ولا هز بيدوزه د الماء في الدار. العضلة كتعرف حاجة واحده: المقاومه. الا عطيتيها ضغط كافي غادي تضطر تكبر باش تولي قويه. اذا حيد عليا العكز، وجد قرعه الماء وتعالى نبداو. الخطا اللي كيديروا بزاف هو كيبقاو يهزوا نفس الثقل ديما. فباش تطلع الفورمة خاصك كل سيمانه تزيد في الثقل. ركز على داكشي اللي كاين في الدار: البيض مسلوق، البطاطا، الروز والعدس. شرب الماء بزاف ونعس بكري باش العضلة ترتاح وتكبر. الدار فيها كنز، غير حنا اللي كنعكزو نطيبو. داكشي علاش الفورمة ماشي هي la salle، الفورمة هي الاستمراريه. بدا اليوم باللي عندك وفي البلاصة فين كاين وغادي توصل. وإلا عجبك الفيديو خلي لينا واحد like وطاقي صاحبك الفاشل اللي باغي يبدا من الاول العام وباقي ما بداش. وتهلاو ليا في ريوسكم ونتلاقاو في فيديو جديد.